السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في قناة الغد المشرق للشروحات، واليوم سوف نكمل ما بدأناه في الحلقة السابقة. كحلقة ثالثة اليوم سوف نرى تكملة لطريقة احتراف عناصر موقع كانفا. إذا في هذا السلايد السابع سوف نرى عناصر أنماط ثابتة متدرجة وملونة ومحببة. Static Light Grainy Colored Gradient. بالنسبة للبراند الذي يخص هذا القسم، كما تلاحظون هما عبارة عن أنماط محببة ومتعددة الألوان، عبارة عن ألوان متدرجة، خاصة نشتغل عليها في البوستات الانستغرام والبوستات الفيسبوك، ونكتب فوقها ندرجها أولا حسب الألوان والألوان المدرجة فيها. نختار الألوان التي تشبه ألوان العلامة التجارية أو أنواع الخطوط التي نشتغل عليها. كيف نحصل عليها؟ نذهب دائما إلى قسم العناصر وننسخ هذا الكود أو هذا البراند. سوف تجدون كل هذه البراندات في قسم الوصف كما في الحلقة السابقة. بيست ونضغط على انتر، وكما تلاحظون سوف تجدون العديد منها بألوان مختلفة ومتدرجة. يكفي أن نكتب هذا الكلمة الدالية في مربع البحث أو ننسخ هذا البراند. نمر إلى السلايد الثامن. السلايد الثامن للناس الذين يشتغلون على مثلا قسم الحيوانات المتحركة. سوف تجدون ملصقات هكذا للحيوانات المتحركة بهذه الطريقة وبهذا ستايل. سون دي زيماج انيمي دي اكستنسيون جيف، يعني متحركة، صور متحركة. عنوان الكلمة الدلالية ذات الديل الطويل انيميتد ستيكرز، نكتبها هنا في مربع البحث أو ننسخ هذا البراند. وهذا البراند كما تلاحظون سوف نجد به، لقد سبق وتطرقنا إليه في الحلقة السابقة، سوف نجد به العديد من العناصر، ولكن كل عنصر سوف نحصل عليه في النتائج على عناصر تشبهه. مثلا في هذا سبقنا أن رأينا هذا البراند في الحلقة السابقة، ولكن عندما ندخل إليها هنا نبحث عن هذا النمط من هذه العناصر المتحركة للحيوانات. عندما نجده مثلا سوف نبحث عنه هكذا. عندما نجدها هنا نضغط على 3 نقط ثم نضغط على عرض المزيد، وسوف تلاحظون باقي الحيوانات كيف سوف نمر إليها عبر هذه النتائج. مثلا إذا ضغطنا على هذا وعرض المزيد سوف يظهر لنا مثلا حيوانات أخرى وهكذا دواليك. إذا دائما كما تلاحظون هذا البراند الذي يحتوي على 5G في الأخير فهو براند يعني من موقع كانفا. كما تلاحظون عندما نضغط عليها هنا سوف تلاحظون أنه عرض المزيد بواسطة كانفا أوريجينال ستيكرز، يعني هذو ملصقات أصلية لموقع كانفا، وهو هذا البراند الذي يحتوي على 5G. مثلا إذا أردنا الذهاب إلى هذه الأشكال المجردة نضغط على 3 نقط وسوف نزيد اسم هذا النوع من العناصر مينيمال أوتلاين. عندما نكتب مثلا أوتلاين، ها هنا أوتلاين، ونضغط في قسم العناصر سوف نجد عدة أنماط للأوتلاين. عندما نختار مثلا هذا ونضغط على ليس في عرض المزيد نضغط على آخر، مثلا هذا نضغط على عرض المزيد سوف نجد هناك عدة أنماط أخرى من البوتانيكال. هذا سوف نتطرق عليه في سلايد آخر. إذا دائما تجدون هذا البراند يحتوي على عدة عناصر، كل عنصر يحتوي على قسم من أقسام الذي يمتاز بها. وعندما نحصل على هذه النتائج سوف تلاحظون بأن مثلا ها هنا إذا نزلنا أسفل سوف نضغط على هذه الصور وعرض الكل. عند الضغط على عرض الكل نذهب إلى التوصيات السحرية في عرض الكل. عندما نضغط على عرض الكل سوف يظهر معنا أنماط أخرى دائما في هذا القسم. يعني هذا قسم بما أنه قسم أوريجينال من موقع كانفا فسوف تجدون به عدة عناصر بالمجان متوفرة لكي تشتغلوا عليها في منشورات التواصل الاجتماعي. إذا نمر إلى سلايد موالي أو التاسع. في هذا القسم سوف نرى يعني الأشكال العضوية أو ما يسمى بالأورجانيك شيب. أورجانيك شيب عند الضغط على أشكال عضوية هكذا ننسخها ونضعها في قسم العناصر مربع البحث سوف نحصل على هذه النتائج. تجدون هذه النتائج كثيرا في عدة بوستات في القوالب على موقع كانفا. فكيف
نجدها بالضغط على أشكال عضوية، أو نختار هذا البراند ثم نضغط على كوبي وبيست. وكما تلاحظون سوف نحصل على هذه الملصقات بعيدة كل البعد عن الأشكال العضوية التي رأينا من قبل. إذن هذه الملصقات لديها خاصية مميزة هي تبديل اللون. مثلا في هذه الفراشة عندما نضغط مثلا على هذا العنصر سوف يأتي معنا بالأسود كما تلاحظون ها هنا. وهنا خاصية مميزة جدا جميلة على موقع كانفا في قسم العناصر، سوف نبدل لأي لون نريد حسب مظهر القالب الذي نشتغل عليه وحسب مظهر أو ألوان الخطوط التي نشتغل عليها، إلى الأزرق إلى أي لون نريده. ويمكن أن نتحكم في الشفافية، ننقص من الشفافية أو نزيد منها هكذا. إذن هذا القسم هو قسم جميل جدا به عدة عناصر جميلة. مثلا إذا اخترنا مرة أخرى الضغط عليه ونقله وبيست سوف نجد عدة عناصر فوتس هكذا، و ليفز والبيز مثلا حشرات الانسكت، هذا البوت مثلا، وهذه الورود، هذا الجبال كذلك، هذا جبل، هذه جبال كذلك، فراشة، بطر فلاي. يعني كثير من العناصر الجميلة جدا في هذا القسم هذا. كما تلاحظون الدعسوقة وهنا الفراشة. سوف تلاحظون بأن الأورجانيك شيب في هذا القسم ننقل هذا البراند، هو براند VVG ينتهي بالVVG. هو براند جد مليء بهذه العناصر التي سوف تحتاجونها، خاصة بالنسبة للأشخاص الذين يشتغلون على الKDP أو قسم التلوين. مثلا في قسم التلوين أو كتب التلوين سوف يشتغلون بهذا البراند كثيرا. أما إذا كتبنا فقط أورجانيك شيب فسوف نحصل على أورجانيك شيب، سوف نحصل على هذه الأشكال العضوية التي نوظفها في منشوراتنا خاصة على الانستغرام وعلى تيك توك. إذا اخترنا 3 نقط وذهبنا إلى كما تلاحظون أورجانيك وايت شيب، فهنا نتحكم في اللون. أورجانيك مثلا يلو شيب فسوف يعطينا بالأصفر. أو نذهب إلى القسم عندما نكتب أورجانيك شيب نذهب إلى قسم الفلتر ونعلم على اللون الذي نريد أن يظهر به هذه النتائج. عفوا، نضغط على بيست ثم نذهب إلى فلتر ونختار مثلا أحمر وتطبيق الفلاتر، وسوف تظهر لنا كل الأشكال العضوية باللون الأحمر. أو يكفي أن نكتبها هنا ريد، سوف نحصل على نتائج أخرى. كما تلاحظون هناك أقسام مدفوعة، عناصر مدفوعة، ولكن إذا استمرتم في البحث سوف تجدون عناصر بالمجان في هذا القسم. هي عناصر جد مميزة نشتغل عليها كثيرا في منشوراتنا على فيسبوك أو على الانستغرام. إذا نمر إلى السلايد العاشر. في السلايد العاشر سوف نرى عناصر أخرى جميلة جدا، خاصة من الناس الذين يشتغلون على KDP في التلوين أو في الزخرفة أو الذين يشتغلون على منتجات معينة. سوف يظهر في هذا القسم عدة أنماط وعدة أشكال وعدة زخارف، تسمى الزخارف العارضة أو ما يسمى بالبولد فيكتورز. هذا هو البراند الخاص بهم، ينتهي ب SC6SC. ذهب إلى قسم عناصر ونجدها هنا. فعند الضغط عليه مثلا هنا نذهب عندما تظهر معنا الورود، كما تلاحظون هنا رشات جميلة بالمجان. مليء هذا القسم كذلك، وهذا البراند مليء جدا بالعناصر التي سوف تحتاجونها في منشوراتكم. يكفي أن تنزلوا إلى أسفل وكلها بالمجان، كلها بالمجان. كما شخصيات كرتونية، ورود، نوت، بالم، سوف تجدون كذلك يعني الحيوانات. على المزيد تلاحظون أي قسم تدخلون إليه سوف تجدون فيه عدة أقسام. عليكم إلى الضغط على 3 نقاط وعرض المزيد. أنتم الآن أصبحتم تجيدون يعني طريقة البحث عن العناصر بطريقة محترفة. إذن هذا البراند أنصحكم به، فهو براند جيد. وعندما تكتبون مثلا البولد فيكتور هكذا copy and paste، كما تلاحظون إذا اخترنا مثلا واحدة من هؤلاء
نضغط عليها ونختار عرض المزيد، سوف تظهر لنا هذه العناصر التي أمامكم ها هنا. جميلة جدا لزخرفة على البوستات وعلى المنشورات أو أغلفة الكتب أو السير الذاتية. ممكن نستغلها كثيرا في شغلنا على موقع كانفا. إذا نمر إلى سلايد الحادي عشر عفوا أو الثاني عشر، معذرة، يمكن هذا غيكون هو الحادي عشر. إذا هو هنا في هذا القسم سوف نرى يعني عنصر جديد اسمه خربشة أو ما يسمى سكريبل سكتش دودل. هذا كذلك هو الفي بي جي، دائما نفس ما رأينا مسبقا، ولكن نتائجه كذلك نتائج جميلة، وعليها ممكن أن تغير في اللون عند الضغط عليها. كما تلاحظون هنا تعطينا فرصة تغيير الألوان. سكريبل سكتش سكتشات الخربشة، كما إذا كتبنا مثلا خربشة ها هنا باللغة العربية وضغطنا على بيست سوف نجد هكذا نتائج. ننقل هذا البراند ونلصقها هنا، وسوف نجدها ها هنا كما ترون في هذا البراند في فيجي. سبق أن رأيناه من قبل، ولكن هنا يعطيك نتائج أخرى. لكن عند تطبيق هذا كلمة دلالية أو الكيورد على قسم العناصر، كما تلاحظون ممكن هنا أن نرى بأن هناك عناصر مدفوعة، لكن إذا ذهبنا إلى هذا العنصر سوف نجد هذا العنصر أو ما يسمى في سلايد الموالي، سوف نجد هذا القسم يسمى بسكريبل سكتش دودل. هو هذا سكريبل سكتش دودل. عند الضغط على عرض المزيد انظروا النتائج التي سوف تظهر معنا، وتجدون هذه يعني بكثرة في بوستات على القوالب. ها هي ها هنا بألوان مغايرة، هنا باللون الأبيض، والمتحركة لا يعطيك فرصة لكي تبدل اللون، فقط في الثابتة العناصر الثابتة يعطيك فرصة لتبديل الألوان. أما في المتحركة فأنت تكتب مثلا إذا أردت الكالر سكريبل سكتش سكريبل ريد، تعطي الألوان سكريبل ريد. كما تلاحظون سكريبل ريد سكتش دودل يعطيك اللون المطلوب باللون الذي كتبته هنا، أو يلو أو ريد أو جرين، أي لون تريد الاشتغال عليه. ها هنا كذلك بالمجان نضغط على 3 نقاط لاستخراج باقي العناصر في هذا القسم. وكما تلاحظون هنا دودل سكتش سكريبل ستروك بنسل، كلها تعطيك هذه النتائج، كلها تعطيك يعني نفس النتائج كما ترون. إذا نمر إلى قسم آخر هو الفرشاة الشقوق المسطحة أو ما يسمى بالإنجليش كالر براش ستروك سكريبل. هذا هو دائما في في جي. عند الضغط على التعليم على كلمة دلالية نقلها ونسخها في قسم العناصر سوف نلاحظ نتائج أخرى. عند الضغط على هذا العنصر الموجود معنا هنا ثم نضغط على 3 نقاط وننزل إلى عرض المزيد من ذلك، انظروا النتائج التي سوف نحصل عليها. هي هذه النتائج الأكمل. هذه العناصر المتحركة نشتغل عليها في الفيديوهات أو في البوستات المتحركة أو الستوريات، عندما نريد أن ننشئ أو نصمم ستوري خاص بالواتساب أو خاص بمواقع التواصل الاجتماعي، نشتغل على هذه الرشات أو ما يسمى بالبراش أنيميتد ستروك سكريب المخربشة أو مشققة أو مسطحة. وهذا هو البراند الذي يوجد فيه هذا القسم من العناصر. نمر إلى الموالي، السلايد الموالي، وهي الواتر كولر أبستراكت واتر كولر، يعني ألوان مائية مجردة. كيف نحصل عليها؟ بالضغط على هذا البراند وينتهي بجي اس واي كابي اند بيست في قسم العناصر. انظروا ما أجمل هذه العناصر، كلها عناصر جميلة ممكن توظفه بالمجان. كما تلاحظ ليس عليها علامة التاج، بالمجان نشتغل عليها خاصة في هذا البراند جي اس واي. بالنسبة للأخوات الذين يشتغلون على بوستات الانستغرام سواء كانوا لديهم منتجات أو كان لديهم تسويق أو أي شيء من هذا القبيل، فهم يزينون بهم منشوراتهم الدعائية، فهناك العديد منها. هنا كما تلاحظون يمكن أن تستغلها أحسن استغلال، وكل قسم
سوف ترون أنه لديه أقسام أخرى عند الدخول والضغط على 3 نقاط وعرض المزيد. إذا نمر إلى القسم الأخير وهو الألوان المائية المجردة. دائما نفس كما تلاحظون GSY. ومن أين سوف نأتي بهذه الألوان؟ سوف نضغط على Abstract Watercolor ثم نكتبها هنا ونلصقها. وكما تلاحظون عند البحث نذهب مثلا إلى هذا القسم ونضغط على عرض المزيد وانظروا النتائج كلها بالمجان، جميلة جدا. مثلا هذا لكتابة أي شيء على هذا الورقة الصفراء. هنا هذا لتزيين لإدراج مثلا في الأركان، هكذا أركان البوستات. وفرصة لتغيير الألوان كما تلاحظون حسب المنتج الذي تروج له أو تريد أن تكتب له مثلا دعاية، تصمم له دعاية، فهذا يعني جميل أيضا. هنا كذلك في الأركان، هذه ندرجها في الأركان، نستغلها في الأركان البوستات، وهذه نكتب عليه مثلا تخفيض أو شيء من هذا القبيل. سوف تجدون يعني عدة عناصر جميلة للغاية. هنا يعني Abstract Element Brush Stroke Watercolor محببة، عرض المزيد منها. كما تلاحظون سوف نجد نتائج كثيرة وكثيرة وبالمجان في هذا القسم كذلك. فقط اشتغلوا على ما يبدو لكم من عناصر بالفري. مثلا هنا لدينا 1 2 3 4 5 عناصر بالفري، نشتغل على هذه العناصر فقط. وإذا عجبنا مثلا أي إيليمنت مثلا نضغط على كرياتيف، انظروا سوف يظهر لنا مثلا هذه بالمجان. نضغط كرياتيفيتي، نضغط على عرض المجموعة، انظروا كلها بالمجان. إذا عجبنا أي عنصر نعلم عليه مثلا هكذا، وعندما يدرج معنا هنا نحدده ونذهب إلى الآي كما رأينا في الحلقات السابقة ونضغط عليه تمييز بنجمة. عندما نميز بنجمة فسوف نظهر عليه هكذا عند العرض، يذهب إلى العناصر المميزة بنجمة ويتخزن لدينا في مجلد، رغم أننا نشتغل بالنسخة المجانية، فسوف يكون دائما لدينا عند طلبه يحضر معنا بسرعة. إذا كانت هذه هي الحلقة الثالثة من قسم العناصر. خصصنا هذه الدورة لكي نحترف يعني البحث في قسم العناصر، لأنه هذا القسم عناصر على موقع كانفا هو قسم به الاشتغال كثير ويجب التركيز عليه لما فيه من عناصر الكل يشتغل بها عبر تصميم أي منصة من منصات السوشيال ميديا، وكذلك في السير الذاتية وفي البراشرز وفي العروض التجارية وفي كل الأقسام التصميمات الموجودة على موقع كانفا. دمتم في أمان الله، على أمل اللقاء بكم في حلقة قادمة إن شاء الله. لا تنسوا دعم القناة عبر الضغط على زر لايك وكتابة تعليق محفز لكي نستمر في المزيد. نلقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.